Good morning, everybody. How are you today? I hope everything is good with you. So today, إن شاء الله, we are going to start with Unit 9 and we have to explain the first paragraph. So guys, I want you to open your handout or dossier يعني page 96. يعني اليوم رح نبلش بأول unit موجودة sorry، أول فقرة موجودة ب unit 9. So افتحوا كتابكم على الفقرة يلي عنوانها The World of Business or Doing Business in China. تمام. أما اللي معهم دوسيتي يفتحوا صفحة 96. Let's start. Today we talk to Mr. Ghanem, a businessman based in Amman or Amman who often visits China. يعني بيحكي لنا هون اليوم إحنا عمالنا نتحدث من مستر غانم، هو عبارة عن businessman موجود في عمان، والذي عادة بيزور الصين. بدكم تعرفوا إنه هو okay عائدة على مستر غانم، right؟ عائدة على مستر غانم. We asked him when he first started doing business with China. يعني سألنا، asked معنى سأل، him برضه him عائد على مين؟ عائد على مستر غانم، وال he برضه عائد على مستر غانم. When he first started doing business in China، يعني سألوه متى بلش يعمل صفقات أو أعمال مع الصين. شو حكى لنا مستر غانم؟ ال I عائد عليه، تمام؟ I have been doing business with China for many years. يعني أنا بعدني عم بعمل صفقات وأعمال مع الصين من عدة سنوات. For many years. My first trip there was in 2004. يعني أول رحلة كانت لإلي there، طبعا هون there عائد على مين؟ يعني اللي بعرف ترجم رح يقدر يعرفها. There عائد على China، يعني أول رحلتي هناك، هناك قصده فيها الصين، كانت ب 2004. Okay, and it was not very successful. ما كانت ناجحة. هاي ال it مين هي اللي ما كانت ناجحة يا حزركم؟ أكيد هي my first trip. ولكن بدي أنبهكم على شغلة. هلا إحنا أو لو يجيكم هون دوائر بالوزارة، إذا حكوا لكم my first trip هي رح تكون محطوطة بين quotation، علامتين تنصيص، لأنه هي مش رحلتي أنا، هي رحلته. فهم أصلا بالمنطق رح يغيروا ال my وتصير his first trip أو Mr. غانم's first trip. المهم بدكم تعرفوا إنه ال first trip مش لل my اللي هي إلنا أنا، إلي أنا، هي عائدة على مستر غانم. فلما الوزارة تكتب الجواب تحكي رحلته الأولى مش رحلتي. So بس I want you to focus، ركزوا هون. It was not very successful. سألوا why was it not successful؟ برضو ال it عائدة على Mr. غانم's first trip أو his first trip، أو بين علامات تنصيص my first trip. طبعا قبل ما أنط لل page الثانية guys، ما تقرأوا هاي الكتابة بس لأنها مش حتفيد، هي رح تفيدكم بإنكم بس تستوعبوا المعنى الكلي للفقرة. أنا بدي إياكم تعرفوا الكلمة مثلا successful شو يعني، okay، trip شو يعني، based business، يعني تكونوا قادرين على الترجمة مش بس عارفينها كقصة. Okay، طبعا ممكن تلاقوا هيك أخطاء إملائية شوي، so sorry، يعني هي هاي اللي عدت، بس anyway let's continue here. I worked for a small computer company in Amman. أنا عملت for a small computer company، يعني لشركة حواسيب، شركة كمبيوترات صغيرة في عمان. They sent me to China when I، امحوا ال D عشان ما تخربوا تحكوا لي شو D. Okay. I was still quite young. أرسلوني إلى الصين لما أنا كنت كتير صغير. طيب smart question، they على مين عائدة؟ يعني مين هم اللي أرسلوني أو اللي أرسلوه لمستر غانم؟ هلأ الإجابة مش موجودة بالفقرة، هي عبارة عن استنتاجية. ممكن تكون the staff of the small computer company، أو ال crew اللي هو الكادر تبع الشركة، أو الناس اللي كان يشتغل عندهم، بس هي عبارة عن ضمير استنتاجي. If only. طبعا guys هلا احنا راح نحل الفقرة، okay، وبدنا نحلل ال grammar، so please ركزوا ال grammar يلي أنا عم بحكي هون تبعت ال wish وال if only. If only the company had realized that Chinese respect age and experience more than youth. بحكي يا ريت لو إنه الشركة أدركت إنه الصينيين بيحترموا العمر والخبرة أكثر من الشباب. خلينا ننتبه شوي. أول إشي عندي if only، تمام؟ هلأ عندي هون ماضي تام، had realized. ماضي إيش؟ ماضي تام. بدكم تعرفوا إنه الماضي التام هو عبارة عن الزمن المنقلب عن الماضي البسيط. يعني أصل الجملة عندي the company didn't realize، لما تحولت شالوا النفي وعشانها ماضي حولوها لماضي تام. That Chinese respect age and experience more than youth. Youth معناها شباب، experience مش الشباب هم الأشخاص، يعني عمر الشباب، experience خبرة، respect يحترم. سألوه did you make any mistakes on that visit؟ يعني هل عملت أخطاء؟ mistakes، mistakes معناها أخطاء، تمام؟ في هذيك الزيارة. حكى لهم yes, I wish I had researched Chinese culture before I visited the country. حكوا لهم يا ريتني بحثت أو أجريت بحث عن الثقافة الصينية قبل ما أزور المنطقة. ها طلعوا ال wish. ال wish قبلها فاعل ال I وبعدها فاعل. الزمن هون had researched، had researched اللي هو ماضي تام منقلب عن الماضي البسيط. يعني الجملة بالأصل هي didn't research وصارت had researched. اللي مش عارف يرجع للشرح ال wish. In order to be successful in China، لكي نكون ناجحين في الصين، you need to earn their respect. Their عائدة على Chinese، okay، عائدة على الصينيين، يعني ممكن هاي، okay، شايفينها Chinese، هي مش عائدة على الصين، هي عائدة على الصينيين. okay، ضمير بعيد، ولكن بدكم تعرفوا شو مين المقصود، مو شرط يكون وراها بالضبط. Chinese business people will always ask about a company's success in the past. يعني رجال الأعمال اللي بالصين دايماً رح يسألوا عن نجاح الشركة السابقة. okay، يعني أنت بتروح تشتغل بيسألوك كيف الشركة اللي كنت تشتغل فيها ناجحة؟ طيب إذا كانت ناجحة شو سبب نجاحها؟ أنت كيف تصرفت؟ أو إلى آخره. However, because I worked for a new company، لأني عملت في شركة جديدة، I could not talk about its track record. يعني هو كان عماله بيشتغل بشركة جديدة يا دوبها طالعة، يعني مش معروفة من قبل، فحكى لهم إنه أنا ما قدرت أحكي عن its track record اللي هي سجلها المهني. Track record السجل المهني. It's يا it's هون this it's عائدة على a new company. برجع بعيد إنه أنا لما آخذ الضمير ويكون عائد على اسم، الاسم إذا قبله صفة رح آخذ الصفة معه، إذا قبلها محددات أو أدوات التعريف والتنكير بتاع the، a، an، أو محددات الكمية some، any، most، كلهم هدول رح آخذهم. يعني رح تيجيكم بالوزارة ال it's عائد على company ولا a new company ولا a new company؟ لا، هي a new company. We did not do any business deals on that first trip. يحكي لنا هون إنه هو ما قام بأي صفقة عمل بهاي الرحلة. When did you learn how to be successful in China? متى تعلمت learn تعلم كيف تكون ناجح في الصين؟ حكى I joined a larger company and they sent me هاي okay on a cultural awareness course. أنا انضميت أو التحقت لشركة أكبر، تمام، وأرسلوني لدورة التوعية الثقافية. okay، يعني cultural awareness اللي هي التوعية الثقافية. awareness وعي، توعية، cultural ثقافية. On my next visit to China، يعني في رحلتي الثانية للصين. It felt as if I had not known anything on my first visit. لاحظوا okay، كنت فكرتها if only، ولكن لاحظوا إنه في عندي ماضي تام، تعرفوا شكله تصريف ثالث had not my first visit. What advice can you give to people to do business in China؟ يعني شو النصيحة اللي بتعطيها للناس اللي بدهم يقوموا بصفقات عمل في الصين؟ حكى Before I visit a company, I send recommendation from previous clients. I also send my business card with my job position and the qualifications translated into Chinese. يعني قبل ما أزور أي شركة برسل التوصية تبعتي من العملاء السابقين، okay، وبرضه برسل ال business card يعني بطاقته الخاصة، منصب عمله، والمؤهلات qualifications هي مؤهلات. هاي الأشياء بيرسلها ولكنها مترجمة للغة الصينية. Can you tell us about your last meeting in China؟ تقدر تحكي لنا عن آخر اجتماع عملته في الصين؟ حكى لهم of course. I arrived on time. وصلت على الوقت. You mustn't arrive late. مش لازم توصل متأخر. As this لأن هذا shows disrespect يظهر عدم الاحترام. Then when I met the company director لما التقيت يعني بمدير الشركة I shook hands with him gently or gently سلمت عليه بلطافة، يعني مش كسر إيده وهو بيسلم، okay gently. أول إشي عندي هون this، هاي this عائدة على arriving late، بدكم تضيفوا لي ing لأنه أنا ما بحكي عن يصل متأخر، هي الوصول متأخر، okay arriving late. This عائد على arriving late. ممكن أحكي لكم not arriving late، أكيد غلط. Then when I met the company director لما التقى فيه سلمت عليه بلطف. him عائد على مين؟ okay him هل هي عائدة على ال director لحاله؟ لا، هي عائدة على مدير الشركة. طيب وعندي the، إذا the company director، بدكم تكونوا جدا منتبهين. okay I shook hands gently with him. I began the meeting by making small talk about my interesting experience in China. يعني أنا بدأت الاجتماع عن طريق إنه أعمل يعني محادثة قصيرة ممتعة عن خبرتي بالصين، يعني والله الصين حلوة والناس مناح and blah blah blah. So that's during the meeting، خلال الاجتماع، I made sure that my voice and body language were calm and controlled. يعني أنا خلال الاجتماع كنت أضل أتأكد إنه صوتي، my برضو على مستر غانم، okay، لغة الجسم يعني إيديه، عيونه كانوا هادين ومسيطر عليهم، يعني ما كان يخبط على الطاولة أو يعني يرفع إيده أو something like this. I never told a joke. أنا ما كنت أنكت ولا أنهف، يعني ما كان يحكي نكت. As this، لأن هذا، مين هو هذا؟ ما راح تكون told a joke يعني حكى نكتة، اللي هي telling a joke. Telling تكون تحط T E L L I N G، telling a joke اللي هي إنك تحكي نكت. May not be translated correctly or could cause offense. ممكن لا يترجم بالطريقة الصحيحة، تمام، ويسبب إهانة، cause offense. يعني مثلا حد بيحكي والله مرة واحد طويل أو مرة واحد قصير، هلا ممكن الحدا اللي قاعد هون يكون مثلا طويل أو قصير مثل ما هو علق، وهذا هون بده يصير يعمل cause offense، سبب إهانة. Was it a successful meeting؟ هل كان الاجتماع ناجح؟ Yes, it was. I knew that the director had researched my business thoroughly before the meeting. يعني أنا كنت عارف إنه المدير بحث عن يعني سجلي المهني خلال قبل الاجتماع، يعني كان سائل عنه. So لذلك I was prepared for his detailed questions. أنا كنت محضر حالي كتير منيح لأسئلته المفصلة. When I began negotiating، لما بدأنا بالتفاوض، I started with the important issues. بدأت بالقضية المهمة. The Chinese believe، يعني ناس الصينيين بيآمنوا بصدقوا أو yeah, in avoiding conflict، يعني بيتمسكوا بتجنب ال conflict اللي هي النزاعات أو الصراعات. It's always important to be patient. إنه أمر مهم إنك تكون شخص صبور. I was prepared to compromise. كنت برضو قاعدة عشان يعني محضر حاله عشان يتساوم. So in the end the meeting was successful. كان الاجتماع ناجح. طبعا it عائدة على على ال meeting or a meeting. Okay, هاي ال it عائدة على a meeting. Let's see the questions. Why Mr. Ghanim's first business trip to China not successful or isn't successful? Okay, sorry. Why was Mr. Ghanim's first trip to China not successful? ليش كانت رحلته للصين مش ناجحة؟ Okay, خليني بس أورجيكم ال just wait me. Okay, just a minute, guys. Okay. السؤال الأول حكالي ليش الاجتماع ما كان ناجح هذا، فأنا رح أرجع أحدد لكم على الفقرة من هون ليش ما كان ناجح. هاي بحكي he worked for a small computer company in عمان. هاي أول سبب، إنه أرسلوه إلى شركة صغيرة للكمبيوترات. هاي واحد. اثنين، they sent him، لاحظوا إنه أنا عم بغير الضمائر، to China when he was quite young، كان كتير صغير. هاي السبب الثاني. السبب الثالث إنه the company doesn't respect youth، ما لا تحترم الشباب قد احترامها للعمر والخبرة. يعني هاي الفقرة كلياتها نقاط بتوضح لي ليش ما كان ناجح. تمام؟ وأقدر أحكي Chinese respect age and experience more than youth. هيك صار عندنا ثلاث أسباب. Question number 2. What changed when Mr. Ghanem visited China for the second time? يعني شو الإشي اللي تغير لما مستر غانم زار الصين للمرة الثانية؟ طبعا الإجابة الدليل المعلم مثل ما احنا شايفين إنه he had been on a culture awareness course, so he knew to do business in China. بس أنا بقدر أجاوبها من النص بدل دليل المعلم لأنها مصاغة بطريقة أخرى. Okay. ضيعت السطر. Okay. اللي هي إنه هو راح على دورة توعية اللي هي cultural awareness. هيها شو اللي تغير؟ إنه he joined a larger company و they sent him on a culture awareness course. هذا هو الجواب. تمام؟ أرسلوه إلى دورة توعية ثقافية. 3. What similarities do you think there are in terms of expectations at business meeting between China and Jordan? يعني هذا السؤال استنتاجي صراحة وحسب رأي الطالب. بيحكي لنا شو الأشياء المتشابهة ما بين ال business لما يكون بالصين أو بالأردن، اللي هي the need to be culturally aware، تكون يعني واعي ثقافيا، the need for preparation، الحاجة إلى التجهيز، تكون محضر حالك، والحاجة أن تستمع بحذر وتتفاوض. يعني هدول من عندكم. Okay، هدول guys أسئلة الكتاب. هلا هون أسئلتي. Quote the sentence which shows that Mr. Ghanem didn't work in a large company at first. At فاصلة first أو مسافة. يحكي لنا اقتبس. هلا you know إنه الاقتباس حيكون من النقطة للنقطة. اقتبس الجملة التي تشير إلى أنه مستر غانم ما اشتغل في شركة كبيرة في البداية. Okay، اشتغل بشركة صغيرة. هذا السؤال الأول من دوسيتي، أيوة بالأزرق. Okay. 2. Quote the sentence which shows that Mr. Ghanem was sent when he was a young man. اقتبس الجملة التي تشير إلى أن مستر غانم أرسل للشركة لما كان صغير. هيها بقتبسها من النقطة للنقطة، ما بغير ضمائر، ما بغير ولا إشي. Okay guys، هينا هدي. Enjoy the colors. يلا 3. There are two things that companies in China appreciate and respect. What are they? بحكينا في شغلتين بالشركات اللي بالصين بتحترمها وبتقدرها. شو هم الشغلتين اللي بيحترموها وبيقدروها؟ أكيد زي ما إحنا استوعبنا واستنتجنا، تحترم الأيج، تحترم العمر، وتحترم ال experience اللي هي الخبرة. تمام؟ Question number 4. يلا 11 سؤال. They are easy guys. 4. Quote the sentence which shows that youth is not respected as much as age and experience. لاحظوا استخدامي لقاعدة المقارنة في هذا السؤال. بحكي لنا اقتبس الجملة التي تشير إلى أنه الشباب أو عمر الشباب لا يحترم على قد ما إنه العمر الكبير والخبرة تحترم. يعني هو يحترم بس الخبرة والعمر الكبير أكثر. من النقطة للنقطة رح تكون من هون لهون. Okay. سؤال 5. Mr. Ghanem was not able to talk about the track record. Why? ليش مستر غانم ما كان قادر، wasn't able، ما كان قادر على إنه يحكي عن السجل المهني للشركة، مثل ما بتعرفوا إنه اشتغل بشركة جديدة، صح؟ بدي تكونوا مثل هيك عارفين الجواب، بس رح تدوروا عليه، مش لسه بدكم تدوروا عليه وتعرفوه. من استيعابكم للفقرة عارفين إنه هو ما قدر يحكي عنها عشانها شركة جديدة. okay، هاي because he، مش I، مش أنا، هو. Because I worked for a new company I couldn't talk about its track record. يعني هاي إجابة كاملة، ولكن okay هاي السؤال، هاي الجواب عفوا، لأنه عمل في شركة صغيرة، sorry، شركة جديدة، بس بدكم تغيروا ال I ل he. okay، سؤال 6. There are two things that Mr. Ghanem did in order to become successful. What are they? What are they? في شغلتين عملهم مستر غانم عشان يصير ناجح. شو الشغلتين اللي عملهم؟ okay، هيا واحد، أول إشي عمله he joined a larger company، انضم لشركة كبيرة، وأرسل إلى دورة ثقافية، توعية ثقافية. هدول الشغلتين عملهم عشان يصير ناجح. تمام، النقطة الأولى، النقطة الثانية. سؤال 7. Mr. Ghanem gave some pieces of advice that he does before trying to make any deal. What are they? كده مستر غانم أعطى بعض النصائح اللي هو بيعملها قبل ما يعمل أي صفقة مع أي دولة. شو الشغلات اللي بيعملها؟ هي هاي كلياتها نصائح، فقرة نصائح. تمام. Before I visit a company، قبل ما يزور الشركة، بيرسل توصيات من العملاء السابقين، وأيضا بيرسل ال business card وال job position وال qualifications مترجم إلى اللغة الصينية، ولكن أنا ما بحكي I، بحكي he. تمام. سؤال 8. Mr. Ghanem took many tips into consideration during the meeting. What are they? مستر غانم يأخذ بعض النقاط في عين الاعتبار، into consideration في عين الاعتبار أو على الحسبان خلال الاجتماع. شو بيعمل؟ سهل، بيتأكد إنه هي during the meeting، خلال الاجتماع، he made sure that his voice، مش my voice، و body language were calm and controlled. يتأكد من إنه لغة الجسد والصوت مسيطر عليهم. okay. 9، لا 8، sorry، yeah 9 9. Why arriving late is not good for anyone who visits China. ليش الوصول متأخر يعتبر إشي مش منيح لأي حد يزور الصين؟ لأنه يظهر إيش؟ This shows disrespect. لأنه يظهر عدم الاحترام، يعني أنت مش محترم الموعد، مش محترم الناس يلي أجوا بكير. okay. 10. Why is telling a joke is not good? Give two reasons. أعطيني سببين. Reasons معناها سبب. أعطوني سببين ليش يعني إنك تحكي نكت إشي مش منيح. 1. This may be translated may not be translated correctly. ممكن الناس يفهموه غلط وإنت قصدك إشي كتير عادي. okay، يمكن أنت تكون قاصد إشي جدا عادي بس هم يفهموه غلط. والثانية could cause offense، يسبب إهانة. يحكي لك مرة واحد صيني، مرة واحد blah blah blah، هاي تسبب الإهانة. okay. 11. Cue what the sentence which shows that Mr. Ghanem started with main topics. اقتبس الجملة التي تشير إلى أنه مستر غانم بدأ بالمواضيع الرئيسية. okay هي important issues، هيها بدنا نقتبسها من النقطة للنقطة مش من الفاصلة للنقطة. هي when I began negotiating I started with the important issues. Important issues معناها قضايا مهمة، نفس النقاط المهمة. ممكن أضيف كمان أسئلة إنه there is something that the Chinese avoid، في شغلات بيتجنبوها الصينيين، شو هم؟ بيتجنبون ال conflict. تمام؟ ممكن أسألكم إنه شو عمل مستر غانم لما عرف إنه المدير شيك عليه إنه كان محضر حاله لل detailed questions. يعني في كثير أشياء ممكن لساتني أضيفها، بس من استيعابكم للفقرة بتقدروا تجاوبوها لحالكم. ممكن شو الطريقة يلي سلم فيها على المدير؟ Gently. How did he shook hands؟ كيف سلم عليه؟ Gently. How did he begin the meeting؟ كيف بدأ الاجتماع؟ By making a small talk about my interesting experience in China. okay، انتبهوا على هاي الأسئلة اللي هلأ ضفتها. يعني just try to understand the paragraph، افهموا الفقرة. Okay, so guys, thank you for watching, and if you have any question just write it down. يعني إذا عندكم أي سؤال اكتبوا لي تحت or send me a message, and I wish you the best of luck.